المشاركة ديالك في هذا الحفل؟ كلكم متحدين على سؤال واحد. ماشي واحد. ها؟ ثلاثة اسئله. شنو السؤال الاخر باش نعاود فوق؟ الجديد ديالك مع دراغانو. عندي واحد العقد مع دراكانو، ما نقدر نقول لك والو، تيخرج العمل. متفقين؟ صافي. شي موضوع اخر؟ صافي الاخوان، واش كاين شي سؤال اخر للسي حاجي باش يجاوب؟ كاين واحد السؤال. قول. بعض الفنانين كيشتكيو من بعض الفنانين الاخرين كيحرجوا على انهم يتقصاو. فاش؟ انهم ما يطلعوش في ما يطلعوش المهرجانات. مهرجانات اخرين. شوف استاذ، انا عرفتي واحد القضية فيا خصك تعرفها، ما كندي خبار، ما كنجيب خبار، ما كنعرف شكون اللي تقسى، شكون اللي طلع، شكون اللي بقى. انت كيفاش كتشوف هذا الامر؟ الفنان تيحرش على الصديق ديالو يعني. اسيدي كنشوف غير صحتي، كل واحد كيشوف راسو اليوم. كي جاك الجمهور الرباطي اليوم؟ الله يعمرها دار، هذه مدينتي وانا فرحان بها. تقبل تلاقيت مع الجمهور ديال مدينتي وعندهم واحد الفضل كبير عليا في الشهرة ديالي، بحيث راه مدينة الرباط من حي يعقوب منصور انطلقت، وتلاقيت معاهم في هذه المناسبة السعيده، تلاقيت معاهم في هذا النهار الكبير اللي هو عيد العرش اللي كيحتفل به كاع المغاربه، وكنطلبوا الله تعالى يزكي العمر لسيدنا ويزكي ليه الصحيحة ونشوفوه دائما ان شاء الله في صحة جيدة. شي كلمة في حق رئيس ديال مقاطعه السلام. كنوجه ليه الشكر اللي فتح لي هذه الفرصة انني نتلاقى مع جمهور مدينة الرباط، وتبارك الله عليكم، ونكونوا ان شاء الله نتمناو اننا نكونوا خفاف على قلوبنا. صراحة جيب حط ال intro، حط ال teaser ديال الكليب. فوقاش غيتفتح؟ عندي عقد معاه، ما نقدر نقول حتى شي حاجة تيخرج العمل. رجاك خو أنا لا اعتقد نهار الجمعة. ان شاء الله. وانت شفتي العنوان. سي حاجي، بارك الله.